إيماناً بأهمية الديمقراطية التشاركية، وخصوصاً في الأحياء الشعبية والمناطق الداخلية اللي تعاني التهميش وتدني مستوى الخدمات العمومية فيما يتعلق بالحقوق الأساسية ومن بينها الحق في الصحة، قامت منظمة International Alert بالتعاون مع مؤسسة شمسية للحلول الصحية وجمعية الدفاع عن المرفق العمومي للصحة وحقوق مستعمليه بتنفيذ مشروع خدمات صحة صديقة للشباب كمشروع نموذجي في مناطق دوار هيشر والقصرين وتطاوين الشمالية. يتمثل المشروع هذا في تصنيف مختلف أماكن تقديم خدمات الصحة وفقاً لمدى صداقتها للشباب. ولكن كيفاش تم هذا؟ أولاً، حدد الشباب أصناف الهياكل اللي يتردوا عليها للحصول على خدمات الصحة العمومية والخاصة في المناطق الثلاث المعنية بالمشروع، من خلال لقاءات مع مجموعات متنوعة من الشباب من حيث العمر والنوع الاجتماعي والحي السكني والنشاط. ثم قام الشباب اعتماداً على مقاربة تشاركية بتحديد مواصفات خدمات الصحة الصديقة للشباب وتقديم مقاييس لمواصفاتها. على إثرها تم إنتاج أداة التقييم الشبابي لمدى تقديم الهياكل المعنية لخدمات صحة صديقة للشباب، واللي تشمل معايير ومواصفات قياسية، وتم وضعها على أداة رقمية وربطها بقاعدة رقمية لجمع البيانات وتحليلها. ثم قمنا بتكوين فرق الشباب على أداة التقييم وإجراء تجارب تطبيقية والاتفاق على خطة التقييم الميداني. من بعد قام الشباب بإعلام الجهات المسؤولة بالمشروع وموعد انطلاق التقييم الأول، ثم قام الشباب بإجراء التقييم الميداني للهياكل المعنية في المناطق الثلاث، وأشرف الفريق التقني على تجميع المعطيات وفرزها وتحليلها وصياغة نتائج التقييم. قمنا بعدها بإعلام الجهات المسؤولة بنتائج التقييم وإسناد علامة خدمات صحة صديقة للشباب للهياكل اللي بلغت المستوى هذا في التقييم، مع تقديم التوصيات الخاصة ببقية الهياكل من أجل التدارك في فترة زمنية محددة. قام الشباب بإعادة تقييم الهياكل اللي ما نجحتش في الحصول على علامة خدمات صحة صديقة للشباب في الدورة الأولى للتقييم. وأخيراً تم نشر النتائج النهائية للمشروع على موقع المشروع وإعلانها للرأي العام ومنح علامة خدمات صحة صديقة للشباب للهياكل المستحقة. غاية هذا المشروع النموذجي التشاركي هو الانتصار للحق الدستوري للشباب في الولوج للصحة اللي تضمن لهم حق الحياة وتوفر لهم خدمات ملائمة تخليهم يقبلوا عليها في راحة ويلقاوا فيها ما يلبي حاجيتهم، وذلك عبر أداة تشاركية تضمن رقابة الشابة والشاب المتلقي للخدمة للمرفق العمومي. وكل ما نقرب من الهدف هذا كل ما تتحقق المصالحة بين الشباب والمرفق العام اللي قدم الخدمات هذه، ويوضع حد للعزوف عن التوجه لها واللجوء لاستعمال وسائل غير ملائمة أو للتوجه لأشخاص أو لهياكل غير مؤهلة أو حتى التخلي كليا عن تلبية حاجياتهم الصحية.